أهلا وسهلا فيكم. اليوم راح أحضر قطعة تمر بالشوكولاتة والمكسرات. طريقتها سهلة جدا ومناسبة لتقديمها للضيوف أو إنك تستمتع بقطعة منها مع القهوة الصباحية أو الشاي أو أي مشروب آخر بتفضلوه. لتحضير قطعة تمر بالشوكولاتة راح نحتاج إلى 400 جرام من التمر، أنا شلت البذور منه وقطعته لقطع. 125 جرام من اللوز، وممكن انه تستعملوا اي نوع اخر من المكسرات انتو بتحبوه. 200 جرام من الشوكولاتة المفضلة بالنسبة لكم، ممكن استعمال الشوكولاتة الغامقة كتير بتكون مناسبة مع هاي الوصفة. ولإعطائها النكهة العربية أنا حبيت أضيف نص معلقة من الهيل المطحون. وفي الآخر بنحتاج لرشة صغيرة من الملح. أول خطوة رح أعملها إني في محضرة الطعام رح أضيف قطعة تمر، بعدين بضيف عليهم اللوز والهيل ورشة الملح. بشغل محضرة الطعام لمدة دقيقة تقريبا أو لغاية ما أحصل على شكل عجينة من المكونات، وبنوقف محضرة الطعام لما تتجمع المكونات مع بعضها بهذا الشكل. بعد ما حضرت عجينة التمر والمكسرات وحضرت القالب بإني غلفته بورق زبدة، رح أقسم العجينة لقطعتين متساويتين، وأشكلهم بشكل مستطيل بنفس قياس القالب اللي رح أستعمله. زي ما شايفين انه عرض وطول القطعتين متناسب مع طول وعرض القالب. رح اضع اول طبقة في القالب وارصها فيه بشكل جيد، بعدين رح اخد الشوكولاتة وادوبها في الميكروويف او فوق حمام مائي حتى أضعها كطبقة تانية فوق التمر واللوز. بعد تذويب الشوكولاتة راح أضيف نص الكمية منها فوق الطبقة الأولى، بعدين بنوضع الطبقة الثانية من عجينة التمر واللوز، وفوقها بنضيف النص الثاني من كمية الشوكولاتة على السطح وبنفردها بشكل مرتب. بشكل اختياري ممكن نزين سطحها باللوز المطحون، بعدين بنوضعها في الثلاجة لمدة ساعتين حتى تتماسك. بعد ساعتين في الثلاجة الطبقات كلها تماسكت مع بعضها بشكل جيد. رح أشيلها من القالب
وبعدين رح أقيم ورق الزبدة المغلفة فيه، وبعدين ممكن تقطعوها حسب الحجم المناسب بالنسبة لكم. بعد التقطيع رح أضعها في طبق التقديم. بدي أفرجيكم شكل الطبقات كيف مرتبة وواضحة، وفعلا طعمها كتير زاكي، رح يعجبكم أكيد. كتير بحب أكل قطعة تمر بالشوكولاتة مع فنجان القهوة الصباحي، لأنه التمر واللوز غني بالفيتامينات والمعادن المفيدة واللي بتعطي الجسم النشاط والحيوية. وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة إنها رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، وشوفوا الفيديوهات السابقة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.